آه هنتكلم عن احسن لاعبين 3 ما قلناش في الفيديو اللي فات. ماشي يا برنس، ماشي يا برنس، يلا يا برنس. في الدوري الانجليزي يعني محمد صلاح سجل 2 هدفين وعمل اسيستين في 4 مباريات، معدل كويس من محمد ابو صلاح. وبس كنا قبل كده كان بيبقى احسن، بس كده يا برنس حلوه برضه يا برنس. وكمان ماديسون كويس برضه. و اسمه ايه ده؟ اسمه بتاعت وست هاند خط نص وورد براوس، سجل 2 هدفين وعمل اسيستين، لعب 3 مباريات، معدل اقل من محمد صلاح بس كويس، معدل حلو قوي كان بيلعب في فرقة درجة تانية. وسون حط هاتريك في 4 مباريات، كويس، معدل كويس، بس في ماتش واحد، ده المشكلة. ماشي. مين بقى؟ ويست هام وتوتنهام نفسهم قليل، الاتنين عندهم 10 نقاط، كل شوية حد بيعمل مفاجأة وفي الآخر بيهبطوا. بس نكمل الموسم نشوف بقى هيبقى ايه، هيبقى حلو ولا لأ. نعمل بقى نتكلم على ال4 مراكز الأولانية والمنافسين. مش هنتوقع طبعا الدوري صعب. مانشستر سيتي وليفربول ونيوكاسل فرقة مش كويسة برضو، عندها 3 مباريات من 4، خسرت من 4 مباريات، خسرت من اسمه ايه، من مانشستر سيتي وليفربول، وكسبت ماتش، وخسرت من برايتون وكسبت ماتش واحد يعني، ومرتشة. وبقى منسيناش نقول نيوكاسل ده في الفيديو اللي فات. بقى اللي هو مانشستر سيتي وارسنال المنافسين، وليفربول وتوتنهام ممكن مانشستر سيتي يونايتد من بعيد، وويست هام يعني ممكن كده، بس هما دول من غير ويست هام، وبرايتون من بعيد برضه. دول بس اللي كانوا معانا بس كده. سلام. بس حطوا لايك، سبسكرايب، شير، ازعمونا بلايك الفيديو واشتركوا في القناة. واللي هيهبطوا بقى بيرلي اسمه ايه دي، بيرلي ولوتن تاون والتالتة دي اللي صعد. واللي بقى اللي هيبقى في منتصف الجدول برايتون وممكن نيوكاسل يهبط كده، واستون فيلا والحاجات دي، الناس دي واللي هيهربوا من الهبوط بقى. ممكن فرقة وقع كده كده، يعني زي ايفرتون، وزي الفرقة اللي كانت بتهبط دي يعني الحاجات دي. ايفرتون هتهرب من هبوط او تنزل درجة تانية برضه، دي ممكن تنزل كمان. وولفرهامبتون او وولفرهامبتون ممكن تهبط، بس قصدي كانت تهبط بس تنقذ نفسها في اخر ثانية. دول بس الحاجات دي معناها بس كده. سلام يا برنس.